ومشهورة بهالمشبك هالمدينة. وطبعا زوج وزوجته هن اللي بيشتغلوا هالشغلة مع بعض، حميمية العائلة، أحيانا أولادهم بيشتغلوا معهم وجايين هيك يشهروا هالنوع من الحلو المشبك هيك بهالطريقة بمدينة السليمانية. بنحييهم طبعا وبتمنى لهم التوفيق، صار لهم من سنين أكيد يعني معروفين، بس هيك حبينا هيك نلقي الضوء عليهم أكثر. وطبعا هدول باعتبار بيشتغلوا على العربانات، يعني العصر بيفتحوا كثير كثير طيب، بالشتاء بعد 3 أو 2:30، وبالصيف بيتأخروا أكثر بعد 4 يمكن بيكونوا موجودين.